اللي معايا وتقعد تتحل. بقول لك ايه، بعد ما تاخدي نفسي كده وانت طالعه على السلم ابقي دخلي الفاكهه دي معاكي اوضتك. ايه ده؟ ده انا جايبه الفاكهه لينا كلنا. تعالي يا ابو وفاء كلي فاكهه. مين اللي قالك يا مبسوطه ان احنا عايزين فاكهه؟ هو حد يكره الفاكهه؟ يا صفيه، يا سوسن، تعالوا شوفوا مبسوطه هانم اللي جايبه لنا 3 انواع فاكهه. ودي صدقه ولا رشوه بقى؟ لا دي ولا دي. امال ايه؟ محبه وربنا. وبعدين انتوا لو حد فيكم جاب حاجه مش هتعملوا صحابي برضو؟ لا لو المساله كده يعني مفيش مانع. لا في مانع، احنا امكانياتنا لا تسمح ان احنا نجيب فاكهه وحلويات، ده يعتبر بذخ واحنا ما نقدرش عليه. وبعدين انت كده بتحرجينا لان احنا مش هنقدر نرد لك. انتوا بتتكلموا ازاي؟ انتوا زي اخواتش. اخواتك؟ احنا مش اخواتك ولا عمرنا هنكون اخواتك. ده ايه الخيبه اللي نزلت علينا دي؟ على اخر الزمن هنبقى اخوات صبيه واحده عالمه جاهله؟